هاي، ازيكم؟ لو اول مره تشوفوني، انا ساره بعمل فيديوز ازاي نطور من نفسنا ونكون احسن نسخه مننا. فيديو النهارده هو يعني هيفرق كتير قوي ان شاء الله في حياه اي حد يسمعه. واول حاجه انا عايزاك تجيبي ورقه وقلم، عشان الحاجات اللي محتاجه تكتبيها، الحاجات اللي محتاجه تراجعيها مع نفسك وجات على بالك وانت بتتفرجي على الفيديو. ممكن توقفي الفيديو تكتبي بقى في الورقه اللي انت عايزاها او النوت بوك بتاعتك، يعني مش شرط ورقه فاضيه. جماعة، كلنا بيجي علينا فترات بنحس ان احنا عكينا حياتنا، بوظنا حياتنا. كنا مهملين، كنا مضيعين وقت مع ناس مش مهمين. كنا خاربين الدنيا، وكلنا بيجي علينا الفترة دي. فلو هي دلوقتي الفترة دي انت حاسة بيها، ارجوكي ارجوكي خدي هدنة، ارجعي تاني قولي انا هغير حياتي. اغير حياتي ازاي؟ اغير حياتي بان انا هبدأ من اول وجديد. طب ازاي ابدأ من اول وجديد؟ هو انك هتجيبي ورقة وقلم وهتكتبي دلوقتي ايه الحاجات اللي مش عاجباكي انتي في حياتك، او حاسه ان الشخص ده عنده الحاجه دي وانتي مش عندك، فعايزه تضيفيها عندك. بس الحاجات دي احنا مش بناخد شخص، يعني مش بتاخدي مثلا انت بتتفرجي دلوقتي على صورة، فمش شرط كل حاجه ساره، كل صفات اللي في ساره، كل الحاجات اللي في ساره تكتبيها وتقولي انا عايزاها عندي. انت مش كوبي بيست لساره، انت بتاخدي بس الحاجات اللي ينفع تحطيها عندك. يعني انت شايفه مثلا ساره منظمه، فهكتب انا عندي من ضمن الحاجات اللي عايزه اضيفها في حياتي وهتحصل تغيير في حياتي، هو مثلا ان انا اكون منظمه، ان انا مثلا يكون عندي شخصيه، ان يكون عندي ثقه بنفسي. دي حاجات ينفع نضيفها وينفع ناخدها مني ومن حد تاني موجود عنده كام صفه وهكتبها وهكذا. بس احنا مش بناخد شخص بعينه، يعني شخص كده اخد كل الصفات اللي فيه او اكتبها عندي واقول انا عايزه كل الصفات دي تبقى عندي. لا، لا، احنا مش بناخد بعض كوبي بيست يا جماعه. احنا بناخد صفه عجبانا، موهبه مثلا عن شخص، بدور اشوف انا ايه الموهبه اللي ممكن تشبهني فتخلينا كمان مثلا شاطره فيها اكتر، هكذا. مش بناخد شخص بنفسه ونقول انا عايزه ابقى الشخص ده. لا، احنا لما بناخد قدوه لينا لشخص، مش لازم يبقى فيه قدوه لشخص معين. انا ممكن اخد قدوه هنا، الشخص ده عنده صفه، الشخص ده عنده عادة، الشخص ده عنده موهبة عجباني، فممكن ادور انا كمان على حاجة تخليني ابقى شاطرة كده او ابقى ناجحة كده، او ازاي استغل مثلا حاجة جوايا. ده اللي بنعمله. فاحنا مش بننسى خالص اشخاص ونقول احنا عايزين نبقى زيهم. فدي اول نقطة ان انا اتغير، هو ان انا اشوف ايه الحاجات اللي انا محتاجاها لحياتي واكتبها، والحاجات اللي مش عاجباني وهكتبها في حياتي انا. تمام. تاني حاجة، احنا محتاجين نسد ودنا عشان نتغير. محتاجين كده نقفل ودنا، انا مش سامعه، انا خلاص شفت الحاجات اللي قدامي، شفت الحاجات اللي هضيفها في حياتي، شفت الحاجات اللي انا مش عاجباني وهرميها على جنب او احاول ابطلها او احاول اتجنبها. تمام. وهشتغل على الحاجات اللي كتبتها اللي انا عايزه اضيفها في حياتي، ايا كان اهداف، ايا كان كورسات، ايا كان صفات، ايا كان عادات، ايا كان ايه هي. بس انا عرفت وكتبت وقررت هكتبهم، هبدأ امشي عليهم. يبقى هنسد ودنا، ما بنسمعش بقى ان الناس بتقول ايه، ما بنسمعش الناس بتقلل مننا ازاي، ما بنسمعش ما بنسمعش ما بنسمعش. وحاجه مهمه قوي يا جماعه، التغيير مش من يوم وليله، ولا الناس تقولك انت اتغيرت من يوم وليله. نيفر، نيفر، نيفر. انت هتبدأي تتغيري بعد حبه حاجات ما تظهر عليكي، بعد ما تعملي كده، عارفين اللي هو ايه، تقعدي بقى كل شهر تضيفي عادة مع صفة مع حاجة، مع ازاي تتكلمي باسلوب كويس، مع ازاي اهتم بنفسي حبة. كل دول هم اللي هيصنعوا التغيير في حياتك. لكن انت مش هتنامي تصحي تلاقي نفسك بتتغيري، زي مش هتنامي تصحي تلاقي نفسك عندك ثقة بنفسك. لا، هي حاجات مكتسبة وحاجات بنشتغل عليها كتير قوي. وعشان كده مئات الفيديوهات بتبقى موجودة قدامك على اليوتيوب، وفيديوهات كتير قوي بتسمعيها، يمكن من على التيك توك مثلا فبتجيلي فيديوهات فبتسمعها عشان بتبقى شورت شويه عن بصراحه عن حوار اليوتيوب. بتسمعي كتير قوي. هل بتتغيري؟ لا. ليه مش بتتغيري؟ عشان انت من جواكي مش عايزه تتغيري، او انت من جواكي ما خدتيش القرار. هو لازم القرار يبقى نابع فيكي انت من جوه. لازم تكوني انت حاسين ان انت خلاص، انا استكفيت بقى غلط في حياتي، انا استكفيت بقى ان انا اهتم بالناس، انا يعني خلاص فاهمين انا تعبت، فمحتاج اغير حياتي، فهبدا من اول وجديد. هغير بقى واشتغل واشوف انا عايزه ايه وهكذا. فلما بوصل للحته دي، ساعتها لما اسمع فيديو واحد تطوير ذات او بسمع فيديو واحد يخليني ازاي احسن، ساعتها لما بسمع اي فيديو بحاول اتغير، بجيب ورقه وقلم واكتب، بحاول اشتغل على كل حاجه تخليني احسن حاجه. ده بقى الفرق بين ان انا واخد القرار جوايا، ولا انا لمجرد بس ان انا جت في دماغي الفكره وبعد كده عدت عادي.
فاهمين؟ تالت حاجة وهي مهمة قوي، ان انتي مش هتحسي بالتغيير غير لما طريقة التفكير بتاعتك تتغير. لان لو انتي نفس الشخص بيعمل نفس الحاجات مستنية نتيجة مختلفة، فلا لا لا، ازاي يعني ازاي؟ فلو انتي بتعملي نفس الحاجات الغلط لسه هي ولسه بتفكري بنفس الطريقة اللي هو الناس كلها وحشة، وان انا ضحية في كل الناس، انا ضحية لكل الناس، وان انا تفكيري سلبي، فبالتالي مش هتحسي بالتغيير مهما تعملي. فلازم تغيري طريقة تفكيرك. كده كده كنت عاملة فيديو قبل كده، ممكن احطه لكم في الديسكريبشن اللينك بتاعه تتفرجوا عليه، ده فيديو بقى لوحده. نكمل. قدراتك ومهاراتك لازم تشتغل عليها. في جملة قريتها عجبتني قوي ويمكن بشتغل عليها كتير قوي، ان كل ما بتعلي من قدراتك ومن مهاراتك ومن نفسك، كل ما زاد احتياج الناس ليكي. كل ما هزيد احتياج الناس ليكي، كل ما تبقي مهمة اكتر، وكل ما انت هتبقي بتعلي اكتر، وكل ما انت هيبقى ليكي قيمة اكتر، او اكتر يعني هيبقى ليكي قيمة. فاهمين؟ فكل ما بنعلي من نفسنا كل ما الناس هتحتاجنا فعلا. لا لو انت شاطره في كده وكده وكده، فهتلاقي الناس بتحتاجك هنا، وناس بتحتاجك هنا، وناس بتطلبك هنا، فهتبقي ناجحه وهتبقي كويسه في حياتك وهتحسي بالتغيير في حياتك. فاهمين؟ فكل ما يبقى عندي فرصه اكبر ان انا اطور من نفسي، طوري حاجتي وما تستخسريش حاجه. تمام. الحاجات المهمه قوي وهي رابع بوينت، هي ان انا لازم اراجع الحاجات الغلط اللي كانت في حياتي عشان ما اكررهاش تاني. ما هو لو انا جاتلي صدمه من شخصيات وانا علاقاتي مع الناس كلها وحشه وانا مش فاهمه ليه، ممكن يكون انا اللي بقف مع ناس وحشه، ممكن اكون انا اللي تصرفاتي مش كويسه، ممكن يكون انا اللي ما عنديش مهارات مثلا التواصل مع الناس، فدي غلطه، فساعتها انا هحطها في الخانات الكويسه اللي عايزه اضيفها في حياتي. فاهمين؟ فانا بشوف الحاجات الغلط اللي وقعت فيها سببت لي كوارث، سببت لي حاجات تعبتني نفسيا، وهشوفها عشان ما اعملهاش. فمش هحس بالتغيير غير لما ابطل كل الحاجات الوحشه، هبطلها، هشوف الحاجات اللي وقعتني بغلط وهبعد عنها، هيكون انا من جوايا جاهزه ان انا اتغير. وخامس حاجه وهي ان لو المحيط اللي حواليكي هو اصلا سبب جزئي من الحياه اللي انت فيها دلوقتي، محتاجه تقللي قاعده معاه، او محتاجه تقلليه او تغيريه. لو صحابك كده غيريهم، لو الناس اللي حواليك بتشتغلي معاهم في الشغل هم سبب ان هم اساسي في حياتك وهم مبوظينك الدنيا، حاولي تقللي قاعده معاهم. حاولي مش لازم تقعدي تتكلمي في كل حاجه، مش لازم تتكلمي في كل حاجه بتعمليها، مش لازم كل الحاجات اللي في حياتك بتبوظ. ليه؟ مش عشان عين وعشان حسد، لا، عشان انت بتتكلمي، عشان انت بتعرفيش تسكتي بس. تمام. فمن اكتر الحاجات المهمه انه انا هسكت لو المحيط اللي حواليا فعلا هو سبب يعني اساسي في حياتي وعايزه اغيره. فحاولي تقللي قاعده من المجتمع اللي انت فيه دوت، لغايه ما ربنا هتلاقيه مره واحده كرمك وكبرتي وغيرتي من حياتك، فبقيتي في حته عاليه، فبقيتي بتقعدي مع ناس شبهك. تمام. لان الناس اللي فوق او الناس الناجحه دايما او الناس المميزه دايما ان انت بتلاقيها دايما معاها فلوس وبتركب احسن عربيات وبتعمل معاها كل الحاجات دي كلها، هما كانوا في الاول زيك، بس هما اشتغلوا على كذا نقطه من كذا جانب من كذا حته، خد وقت كبير، بس انت شفتيهم لما هم ظهروا، شفتيش بقى البدايات دي ممكن نسمع عنها، احكي عنها. ومهم جدا ان واحنا في حته طريق للتغيير، والرحله دي نسميها رحله احسن من اي حاجه. رحله التغيير دي مش هتحس بيها او مش هتشجعك في النص لما تقعي، غير انك تسمعي فيديوهات لناس نجحت في حياتها عن طرق صعبه، او حاجات بتشبهك في نفس قصتك، في نفس مشاكلك، في نفس مثلا الموضوع اللي تعبك قوي، فالناس دي نجحت من هنا ووصلت لكده، وهكذا بقى، ان كان انت عايزه توصلي لفين او تغيري لغايه فين. فكل الحاجات كلها انت تقدري تعمليها وتقدري تسيطري عليها، واللي كان غيرك كان كده وبعد كده دلوقتي نسخه احسن دلوقتي، فانت كمان تقدري تعملي كده. واي حد بيسمع الفيديو يقدر يعمل كده، بس هي فكره انا عندي قرار، عندي اصرار من جوه وعايزه اعمل كده لحاجه قدام احسن. فلازم ابقى شايفه ان انا فوق او لحاجه احسن قدام، انا هنجح، انا هعمل، انا عايزه اغير عشان انا تعبت من الحاجات دي، لازم انا ابقى رافضه. واخر حاجه ان الحياه الكويسه والعادات الصغيره اللي بتعمليها كل يوم هي حياتك فيما بعد، ان كان بعد دي كويسه مش كويسه. انا هعمل فيديو بعد كده ازاي نعمل عادات كويسه في حياتنا، وازاي نعمل اصلا عادات صغيره، الصغيره دي تبقى كويسه، فالكويسه دي هنمشي عليها. فدي قصه يعني، هنعمل فيديو ان شاء الله قريب. فاول حاجه واخر حاجه عايزه اقولها لك ان انت تقدري تعملي اي حاجه انت عايزاها، بس حطي في دماغك كده
اشوفكم في فيديو جديد. باي.